لاسوسياسيون ديوسان نسمكتي سواهي نوسينا عندها تزداني مع دار تدوين تمنزود ان شاء الله ماشي تيكل تنقر دي لي ذيني كثواليس ما تمدي ذيني عندك الجوكيتور إدايا ذوك العقراو مازال هادي يتكمل فورا نوض الرسالة وقبل اسم كصوت ويني تقرا مدينة سنيني تنمير إيوي ذاك وكي تنعاونن يعني يوم سيسميس إيوي ذاك وكي تني بدنا غورنا المزين وكي تشمينا السرق الوسينة يرزد غورنا يوم عمي سعيد وين مسمن سعيد حموم وين يدير سنسيت مناطق كوسكان إلو لاسكوس 1956 تواشل ديسراسا كن ديس غواليا معنا تسين يتفن بالنفس الحرماس غادا بريزونتي دانيا مسا سليمة عيسو تسلويت نوكراو إيدن لانيماتريس داني لا راديو صومام ماشي دينا ديني دا فلاس القديشاتيس داني دوينا دا ضانسات الكونوات سيجوجين ايه طويلة في لونس نساعد بها الصور مساء الخير عليكم. الفرح نقرا من يدوسي غير غيروان. برومييرمون قبل ما نبدو غوان ادينير نشكر لاسوسياسيون تاع ربح الخير بيان سور على جال على انا غدو سندورنا على بيد الجيد يوكل نسعى سيت اوكازيون لا باش اد بلا يدوان ونشكر بيان سور افون بلا ما تسوق لاسوسياسيون يقراو سباس فاش يدو سيريا كان كزواره وساني عدان غربيه غايد وغليس بيان سور نسات باش تناظر يدوان اقلين زريغ ايمولان الخالات يركزن لي جون في جونوم اي بعض الرونيه كان نسات باش تنملي يدوان وكنا تناظر الفكاويل فاش تايم مالوغوزمون زريغ ما كان الصوت يتعتيب شويه صفار مليح mais je vais essayer de donner de mon mieux. Donc bien sûr c'est Salima Issouf nous من سلبس راديو صمم يخدم من فراغ قلبك الله يسلمك يا وتما واحد سراري خانان شمون كسيرم دونك السير سير اديني غوال لا بونسي بوزيتيف امي انا نخمم اون طونك ديما ولا يمعبر نو ديما ضريا كان نونيا كان دونك اولا مزوم راه دينير لا يمكن تقصيتك انه هي كان نهضرات يوني من الواحد وايد طيني يخدم وين يكتب الليفر يكتب الكتاب ثاني قاعد زيس 1000 نسبب سوا شو نجحد العباد 1000 كان 1000 سبب سوا شو ينجحد العباد ومن بعد العبدني مي من الوين يكتب الكتاب فرح مليح الناس فرحوا مليح لقى كي لا ريسبسيون وسا معنا وزميغا وعلي بغا ثاني تيلا عاليه 1000 ماشي اليوم ماشي 100 ماشي 200 ماشي 300 1000 الناس يقول علي بغا ثاني تيلا عاليه علي بغا ما انت راه خفيرو الناس كيديوب سوا شو كيديوب انا تبعه سوا شو نجحك دونيتو وبغا يتفتلف راه عندي تلوفه يبان ينتقد موسنا ونين الناس مايله اخفيرا ماتي الناس يدينير يوث نتسالوك من قال لا فورس دو لا قوه الاراده ماشي الاراده ماشي البغير ماشي ما نبغوه كان مي لا فورس اللي البغير القوه اللي البغير سي لا فورس افيك انسيستانس افيك بيرسيفيرونس نبغوه الحاجه اللي غادا تورس وطفه زيز وطفه قدونيف والبو غادي ننجحو سي لا فورس ماشي حاشا اللي غزمرو نغسير كلش باسكو سعو يطارون سعو يفسن سعو الجدسه والسواره زات السعو ولاغ شحال يول كيف يضرب بيس الكماليس غتنزرك وذي خسيره مع ناس داخل قروي صديقه شحال يولي دي تسنغوري ديودي دي تسنغوري قرنيه دما دم ويخسيره خزرا كمال داكشي بس انا سبحان الله يدخل داخله مي داخلي سي تشور لي زيدي نيجاتيف تشور لا بونسي نيجاتيف تشور الراي نديري اقروي يخرب لي زيدي يسخربط جهر نخدم ساعه داير يقلن الراي يعوج كثوذا فيس
وتروح هكا تودرتيس سلاوج دونك نكني اش نلقى ليكزومبل نقرا بيان سور غادي تشكرا ميساعي يغدي كان وتورا يسعى مليح زاليس اولي الشبح سيسميس يناد بلي غاك كدا معذور راك نوري زرا دونيت الوغ كون قرض كلمه تحت داق مزري وداير ولا شاك فريس معنا يخدم يتشدو يفكا دازاليس الدونيت هي مي تصافت تلعب اون كونتر بارتي من انت يزار يتدو يخدم يتحرك يسعى كلش معنا زاخلو قرويس يزار كلش كدونيس دابا كان دونك هم الزريو تا مغليه يدوي الحال هذه سعو لعب تيني يدوي الحال تصفو شحال يبرد القبض خدمنا كاين ليتود دائما تعاود اختي دايما ندير روحها تقرا اختي خدمنا ليتود يوثن دراسه ليتود دايما تجمع كرا وين ينجح قدوني ديس كرا وين يسعى لا فولونتي قدوني ديس كرا وين يدير جان لاخر قدوني ديس مي خدمنا ليتود دايما جمع له فان كرا وين ينجح قدوني ديس ثلاثه صفات ثلاثه من زوج تشوت سي كو يسعى لا فيزيون يعلم غادي تشدو يعلم ماشي كيبغى يدوني ولا خدر ما يخصي تفوس ما يخصي طار ما يخصي تكرك دوني لا ما يبد ما يقيم شوف لاشيز وفي توقع يسعى كان لا فيزيون بزاف يسعى تا مغلي بزاف هو شي تشدو يعلم غادي تشدو تيسنن وريسلا نظر مدد وريسلا راه الرسائل السلبيه سي دي ميساج نيجاتيف خاطر كي لو كان نعانان اي لو شي بحال هكا بنادم اتصلت نبدا نهضر فلاك اي تخدمت هذه يربيك خص كرا تشوف غنزي كرا الوغ لا ما يخص كرا الوغ انا الا كمله نو كمل غرا نشتي يعني كي كان لازم تعلموا تقول ذيك باللي كرا ولي تخبي من فلاك كرا اخممني يفقد سكا لا غيسليتسا دونك يعني فليتسا وكيعني راك تشي بنادم دونك العالي يون هذه تسوض العمريس هذه علم نتا كان شي كيبغى تكون ذيس وتصوب مغلينس وهذا علم انك تدو هذا الشيء يخدم الشيء يبغى عندي يبغى يعوض وهذه دو هذه ساس كان يماني السور اللي راي انت ماشيت بالك كان انت اللي يبغى يروح للجزائر ودميسي نقلب الشرق هذه علم كان اللي كيبغى يوطى للجزائر لا ماشي تدو للجزائر ان جور غادي يعوض هكا ميون ما يدور يسعى تا مغلي الصفا ويرمي السال الي بونسي نيجاتيفيتي تسنك لونتوراج ويولي توتر تيس ثلاثة يود الحل عبد غني دي سعو بوكو دو بيرسيفيرونس شو زعما لا بيرسيفيرونس المثابرة شو زعما المثابرة هذه يخدموا ريح عيارة هذه ربي يغلي هذه كان قرناسي قرد المثل لا تبكي على اللبن المسكوب وتسرر في غير وزع يغي ما يوزع زعما تعرفي تنجمع يغي ما يروح دونك هايدي يروح نكير سي غادي ريكوبيري غيدير لان توالي غدايا لاني مولاني ماضر يود الحل نظوريا أسسلن إيه ماذا وتسلني ما ولا ماذا باسكو ما سوى مونغوليان وجربوا ساريبا كذا ستا مونغوليان خيزوميك دونك على المغدا شو يسوى يولى يسعو أماضور دونك يود الحال نتايا كان هذه يسعو لا فورس هذه كيو معذورني وتيلي تسور بليك وماذا معذورني غادي يدير لك لا فورس خاطر واش اشحال يولي ينجح اكن دا معذور ينجح بدون تيس يخدم بزاف يود بزاف البلوس في الدونيتيس يافونسي مليح في ذاتيس واشتيا يوسد سلخويك لاز داخل سلخويك لاز داخل ولا ماشي غير ساعكوس غير ساعطار ماشي غير عوج غير تشدو يبدا غير قيم مي خاطر ذاك لا غيس قاعد ماشي يخدم هكا مشاكل هذا الشيء كون دينير كنت في كيف نتقسيت تنقير كنت نكس زي سدان الفايدة ينس إلا يون ليليفون خننت خدم ناس نسلاك طاريس باش كني غادي يعيش داخل يوت السيركل داخل يوت الدائرة اللي 10 مترات كان كايا كلا دروات 10 مترات كلا غوش 10 مترات كلا النور 10 مترات كلا السود وكزمنا ندير نوز ديك 10 مترات إبا ليليفون يقيم دينا 20 داخل السيركل هي ان بوجور يبغى غادي يفر وسادي بدو كان يسبغنا تسفران ورزمير غادي يفر بيسقسان انا سي واجو ناس كيلو غدايا قيمه غدايا غدا عايش غدايا قنني ليا الوغ كو ميغمور كسناس سلاني وزاد جانا سي ونخد كان طاريس ميو كزمير انا خاطر داين ديني ديكر ديني ديمور دونك اش كسا يسعى سكون ابل الحواجز الوهميه سعى سكون ابل دي باريير دي باريير ايماجينير ومن بعد 20 اميدو سالم دوكالي فهمت
اهضر ناس ما يذكر ربي فا اخدم الباتيس 11 ادو في الحياه كيحرك على مدينك جرب ناندك حكايه يبغى ديالو ما غويور ايواش خاطر سو جربني سو بوسينا كني با كونتخ انت لا غيس لازيس بزاف لي بارير دونك لي بارير انا نداي قال قدوني فينا لي بارير ماشي لي بارير صح هكا كرويه كيكون يولي زمر ديفك المجال كاش نصحفط كاش يزيد نفورمي كاش زمرات نعاون زمرنا دفك زمرنا نخدم قدوني ثاير ما وين زمر سو طارسي زمر وين زمر سو فوسي زمر صوف ميلا دا معذورك للعقل معذورك للعقل بيان سور تا معاونا كان ذا رفوذ كان يسير العقل وين يبان مما الا ساتوش با العقل اي زمر لعب نورمال زمر وما انت تخدمني غير خير يعطيكم الصحه يغدي كان تنظر ان شاء الله الدنيا الاول اون سويت اون بون ريوسيت اي تربح في الخير اي لاسوسياسيون اكراوي توت لي اسوسياسيون كي اكتيف ذي كيثوغليس وقنا غدايا ا فوت سيرفيس ان شاء الله ميرسي بوكو ثمن تبقى تمس عيسو او ثسفوس ان شاء الله عتيد نرد كمار سينيون دايرين الحالات تعرض انا نخم فساري العاليه قبل تروح هذا دالي انا حكيمه ياستكثر ميرسي مون داكلاس مسايسو دينا فيلم فيلم يعجبها الحالة تصطاس ان شاء الله ماشي تسكت تنقر ثلاثة زوضة بينا ان شاء الله كل دانيا سلام ولنا جوج كثر وكثر وتخدم كثر وكثر ايثو غادي يستاهلن وساميريت دافونسي يعطيكم صحة ثاني مال فلاش مثل خلال الدنيا الناس وينا ماشي بينا الدنيا فين تخدم ثاني فيلم تصطاس ثاني مال تكتسنا ثاني مال سيد بليلي ليليا ممبر اديرونت لاسوسياسيون تربح الخير اثو غليس دونك باش راتيني ليليا في السيد شو لاكتيفيتي خدمنا السين كيني جينيرالمون الطفا خدمة ضاينين البيرو تفاغ لو ياكي تفاغ ياكي كتمل مي بون ويلي كني بغي نخدم انا كروس وزلن لي زاديرون نبني نوكيت لا بليبار روح نتكن وين واحد لي زونديكابيني داني السن نعاون نتم كيني جاني ليني قلبي تما السيد فالي بابي لا بابراس فما شو قلنا باش تسند لا بارتيسيباسيون تعجبكم صافي بليزير مي دار زيد الغورنا نفرح حتى ساطاس مالغري السيد معليش نعاود نقد ان شاء الله غيتوغلي ان شاء الله حيسوان يعطيكم الصحه ليليا ميرسي سيد حم روزا كيف دارنا ديرونت لاسوسياسيون تربح الخير هي غيتوغليس كميدا قليك مستكات l'association في كاع التيموناج هنا باش تصعيد Voilà, je suis membre de l'association. Bon, j'ai souni mi de Samorna. نخدم البليزير اللي زونديكابي مساكيت ورارن كنيسينا وينا فرجان خدمنا زند التياتر رنا نخمم تي كروس كينيا وزن ولا شي مصطح فرحان نزها عسلامه نون يعطيكم صحه من دي سامورنا دغنيا نزها يسوان فوالا ان شاء الله سي لا بروميير فوا ان شاء الله دسنا مازال هاد نوغ ان شاء الله قدريس وهاد نوغ ان شاء الله نفرح مرشنا نفرح لي زونديكابي يستاهلون كنسينا وينا يعطيكم الصحة ويسي على ليماج نتوما تقبايليت دايما نخدم دايما نتعاون سورتو لوrsqu'il s'agit de la condition لا كوزيه ما دارس عندي حاجه اللي صاروا زعما انت كتسن توجور القيمه نسان خاطر نوتني لا ضربي تيدي في كانا كيميا فارو لكسنا رايس نقصص شويه كني غادي في كاين كنا ماشي كيف معنا ان شاء الله توجور نتريكوبيري باش نعاون فوالا ينسني خص الناس اللي كيما نكون ان شاء الله صحه وفرح فوالا صحه ميرسي دونك هادي نقلق لي زاف شادي بالعيد سي لو ممبر دو لاسوسياسيون تربح في الخير بيان سور ويت غليس انت ماناجر du président de Riles. واش راتيني تكون تيمونياج مسيو بالعيد الشاكيني كني قارن فرحه غاطا سطاس فرحه غير ميدو سانوك ويديك كني قارن خصن نمر مخصنا نكوني خصن باسكو تعوس رايسن مي الحمد لله لان مازال المؤمنين كاع من
ذا شوي ثانويين في كناس القيمه صافي نكي كني قارن تهضر سيسمي ودي اسم لاسوسياسيون نحوسي سنه طاس وثاني نفرح مليح ميد دوسانوك لي زانفيتي دوسان رونا صافي نكوني نقرد يوني غير ولا كنا نديون صافي كني قارن معاونه يعطيكم الصحه وثاني نفرح ثاني مليح ميد دوسان غورنا ان شاء الله يا الاكتيفيتي يعني اللي اقلا غنفوز فوسي وكنت كنتي زينتي في السوس يعطيك الصحه.